يا مساء الخير والخمير، يا مساء النعمة الدايمة والرزق الكثير. نرحب بكم كامل بنياتي وخياتي وميماتي، ونقول لكم اهلا وسهلا بكم على قناة روائع ميموزا. بزاف منكم كتبوا لي في التعليقات: ميموزا توحشنا الفلوغات والروتينات تاوعك. على هذاك اليوم ان شاء الله غادي نشارككم هذا الروتين تاع نهار كامل اللي غادي تقضيوه معايا، وكيف ما غادي تكون هناك همسة نتكلموا فيها على موضوع واش هي الطريقة اللي نقدروا نستعملوها باش اطفالنا يكتسبوا ثقة في نفوسهم وتقدير لذاتهم. نشكر مسبقا كل وحده ضغطت لي على زر اللايك، دارت لي مشاهده واشتركت عندي. خلي غير هنا الصاكه ولا لا، شو شحال ثقيلة الشيرات. صبحت مبكرة انا والزوج تاعي على les courses، comme اليوم راه نهار تاع السبت donc ماشي خدام، نقدر نروح ونشري بزاف صوالح يكونوا خاصيني، parce que كي نكون غير وحدي باش نشري حاجة وزوج باش ما نتقلش على روحي. voilà هنايا راني نوري لكم في المشتريات اللي شريتهم، خضرة وفاكهة beaucoup plus، غير شوية سلعه ماشي بزاف. وشريت تاني الشوكولا باش نحطوها في السهرات تاعنا تاع اليوم نهار السبت. وثاني عندنا دائما من ينقصوا من الثمن تاع les chocolats، يعني حتى ناقص 50%. على هذا انايا اغتنمت الفرصة وجبت كمية مليحة. لهنا فرزت كامل المشتريات تاوعي ودرتهم على مجموعات، يعني الاجبان والالبان درتهم وحدهم، السلعة درتها وحدها، والفاكهه وحدها، والخضره وحدها، ومن بعد بديت كل حاجة نحط فيها في بلاصتها. Wie bitte? Ich habe heute noch nichts gegessen. Ja? Ja. Bis jetzt? Ja. Okay, es gibt viele Sachen Ja, deshalb. zum Essen. Deshalb wollte ich mich nicht vollstopfen davon. Ja, okay. لهنا بديت مباشرة في تحضير الأطباق تاع الغداء تاعنا. غادي نبدا ب la soupe هي الأولى، سهلة مهلة ما فيهاش بزاف الخضر. جاتني ياسمين قالت لي باين ناكل، راهي جيعانة ما كلاتش صباح le petit déjeuner تاعها، donc بالخف دروك نديرو la soupe، نحط لها حاجة تاكلها ونكملو الأطباق تاعنا. كما راكم تشوفوا البنات راني دايرة في la cocotte هنايا راه عندي حبيبه طوماطيش، زوج حبيبات جزر متوسطين، حبيبه فلفله حمراء، حبه بصل، زوج سنينات تاع الثوم يكونوا شوية متوسطين، وهذا lentilles corail حوالي ثلث كاس، ثلاث مغارف هكذا معمرين. درت الماء قسمه تغطاو شوية، درت الملح، هادي عندي رقائق الفلفل الاحمر voilà، ودرت شوية نتاع سكنجبير، الكمون، الفلفل الكحل، وهذا الكوري، وشوية تاع الزيت. غلقت عليها وخليتها تطيب. البنات اللي ما تكونش عندها فلفله يعني الحمراء واجدة تقدر تعوضها بالبابريكا. ثاني وصفة نحضرها معكم اليوم هي مملحات بالحشوة تاع السبانخ. Alors هادو اللي راكم تشوفوا فيهم البنات، هادو c'est des كيما حنا نقولوا baby-Spinat، يعني les bébés، يا اوراق صغيرة تاع هذا الوليدات تاع السلق، يجوا الوريقات تاعهم كيما هكذا صغار. Voilà donc نوريكم الطريقة تاعي انا كيفاش نخدمهم. ندير الماء غالي ماشي سخون، يكون الماء غالي غالي vraiment غالي، نديرو في récipient، نعمر الماء الغالي ونبقى نحط عليه كيما هكا في الاوراق تاع السبانخ، نخليهم واحد المدة هكذا تاع حوالي دقيقتين ولا ثلاثة على حسب الطراوه تاع الورقة تاعك كيفاش تكون دايرة. من بعديها نشدهم بالمصفات، نصفيهم ونوخرهم على جهة هكذا يكونوا دبالو معانا ويكونوا تنظفوا très très bien. La salade تاعي. في هادو اسمهم الزجاجيه اللي راهم عندي. Voilà، دروك غادي نبدا نوجد فيهم. عندي درت سلطة هذه تاع الخس اللي قطعتها رقيقه كيما راكم تشوفوا، هي الاولى اللي حطيتها من التحت. من بعدها زدت فوق منها زروديه râpée وهذا betterave râpée، درتهم هكذا نص بنص وبقيت نديكوري فيهم. La décoration البنات نتوما كل وحده ودير الذوق تاعها. انا بغيت باش ندير الخيار على هذا الشكل، قطعته دوائر، من بعد فتحته هكذا في الجنب ودرتو كي شغل هكذا فراشات des papillons، دورتهم كامل على le tour تاع الصحن تاعي. وفي الوسط درت حبيبه tomates cerises ودرت هكذا حبه بيض كما راكم تشوفوا، قطعتها الى ثلاث ارباع، درت غير ربع تاع البيضه. Alors التحضير تاع هذا يجي ساهل ماهل البنات. عندك تشدي الاناء تاعك، ديري فيه 3 معالق كبيرة تاع ماء و3 معالق كبيرة من زيت الزيتون ولا الزيت العاديه، كل واحد واش عنده في الدار، وتفرغي هذا le paquet كامل للداخل، تخلطيهم مليح مليح ولا carrément تخلطي كلش في قارورة زجاجيه وتمخضيها. Voilà، ويكون جاهز معاك، وصدقوني يجي بنين بالبزاف. Voilà، هنا راني دايرة الحوت راه يتقلى البنات، وهنا راني باين décorer هادو les salés اللي وجدناهم. Alors شديت surimi، ها voilà، قطعته هكا طريفات. وهنا راه عندي في هاد العلبة عندي جبنه الفيتا والزيتون. اليوم راه النهار تاع القلاش البنات. Voilà، دروك كامل الاطباق تاعي تاع العشاء راهم واجدين. لهنا راني نوجد في صحن الفاكهة تاع السهره. راكم تشوفوا ميمو زربيه تقلش العائلة تاعها وتقلشكم حتى نتوما بالوصفات والافكار. Donc الفواكه بغيت نديرهم هكذا في الصحن، نقطعهم ونعطيهم شكل شباب. ما تزابيوش البنات، غادي دروك تشوفوا معايا طاولة تاع العشاء تاعنا كيفاش كانت دايره، وتشوفوا كذلك طاولة السهرة ونشارككم بعض الاجواء. وعندنا الهمسه تاعنا نهار اليوم اللي غادي نتكلموا فيها في اخر الفيديو للمهتمات طبعا. Alors بقاو معايا حبيباتي. Gucken, 1, 2, 3, ja? Ha? Bon voilà، هادو هما كامل واش وجدت البنات. ياسمين، kannst du mir helfen bitte؟ هيا اللي جات البنوته تعاون معايا. Voilà، نرفدو ندو دروك. Voilà، bon غادي ندو غادي البنات نحطو في الطابله ومن بعد نوريكم كيفاش j'ai préparé la table، كيفاش نسقت فيها الالوان. ما كان والو، هاو غير دخلهم برك. So kann man essen, ja. Wir haben Hunger. Wir sagen mal vor Essen. Habe ich schon. Bismillah. Bismillah. Erst eben an. قالت ما قال انا الساعة قالت لي قولي بسم الله وانا نسيتها. So, بسم الله. اللهم نحمدك ونشكرك على نعمتك يا ربي. Genau das. الله يعطيك الصحة. يعطيك الصحة مدام. يسلمك، عجبتك؟ تموت انت على هذه لا. Nur am Essen. نو يا بس. Das heißt, بقاو معايا حبيباتي، مازال la vidéo تاعنا مستمرة وما زلت غادي نطرحوا الى همستنا او موضوعنا لنهار اليوم، بالاضافة الى نشوفوا طاولة السهرة. تغدينا وكملنا ونحمد الله ونشكروه على نعمته، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال، واللهم ارزق كل مؤمن وكل محتاج. Voilà البنات، كما راكم تشوفوا الكوزينة راهي تخوف من مور بحاجة مليحة. انايا عندي toujours كي نكون نخدم في نفس الوقت راني الحاجة اللي تتوسخ لي نغسلها، ce qui fait بعد الغدا تبقى لي غير الاطباق اللي كنا كلينا فيهم، وهذه الماكلة اللي بقات لي زايدة. Donc كلشي جمعته في les boîtes واللي غلفته بهذاك البلاستيك الغذائي، وغادي نرجعهم في الثلاجة. ونتكلموا على الموضوع تاعنا تاع نهار اليوم البنات. بزاف امهات يتكلموا على ابنائهم وتقول لك الابن تاعي ما عندوش ثقة في نفسه، الابن تاعي ما عندوش تقدير لذاته، الابن تاعي كذا وكذا. البنات الاطفال راهي مسؤوليتكم انتم، مسؤولية الامهات والاباء، انتم اللي في التربية نتاعكم تعززوا هاد الامور عند الطفل تاعكم، اللي هي تقدير الذات والثقة في النفس وعقلية النجاح وكل هاد الامور. على هذا البنات. البنات، يوجد طرق بسيطة جدا وسهلة اللي تقدر اي ام واب يستعملها مع الاطفال تاعو والنتيجة تاعها تكون مبهره. وهذه الطرق راهي ما تكلفكش كثير وما تديش منك وقت بزاف مقارنة مع النتائج اللي فيها، مقارنة مع الفايدة اللي تقدري تجنيها مع الاطفال تاعك في تربيتهم. على هذاك البنات، انا راني درت لكم toute une vidéo عندي في القناة تاعي الثانيه، قناة استشارات نفسية مجانية وتربويه، قناة بيت الحكمه، اللي راني نطرق فيها الى مواضيع خاصة بالتخصص تاعي اللي هو تخصص علم النفس وعلم التربية وعندنا ال orthophonie والتنمية البشريه. donc البنات اللي ما تعرفش القناة تاعي الثانيه، غادي نحط لكم الرابط تاعها اسفل في صندوق الوصف وفي اول تعليق مثبت، هكذا باش تمشوا وتشوفوا هذا الموضوع يعني بالتفصيل تطرقت لكم ليه، كيما اعطيتكم طريقه اللي كيفاش تستعملوها مع اطفالكم لتنميه ثقتهم في نفوسهم واعاده برمجة العقل نتاعهم، ووريت لكم واش هي العبارات التحفيزيه والتشجيعيه والكلمات اللي نقدروا نعبيو العقل تاع الطفل تاعنا بها، هكذا باش الطفل تاعنا نخلقوا له افكار ايجابية في عقله اللي يولي يعتمدها في حياته ويتصرف على حسابها. donc البنات، ما تراطيوش هاد la vidéo، راهي une vidéo فيها منفعه كبيرة كبيرة بزاف، وراهم بزاف اخوات مشتركات عندي في قناتي الثانية جربوها déjà على الاطفال تاعهم وانبهروا من النتيجه. عندي السبالات شحال ترشني الماء، نضل نمسح. بعد ما غلى الماء شللت به مليح مليح لاتاي، ودروك غليته شوية ودوك نصفيه لهنا. بالنسبة للسهره درنا لاتاي بالنعناع، الله الله عليه، وهذه طرطه شراها الزوج تاعي، لكن عندي الوصفة تاعها. الا بغيتوا البنات كتبوا لي في التعليقات باش نشاركها معكم في الفيديوهات المقبله. و bien sûr هذاك الطبق تاع الفاكهة اللي كنا وجدناه مع بعض، وهذه du chocolat، ودرنا le film تاع Mister Bean وجوزنا سهره عائلية الله الله عليها. دير فيلم تاع science-fiction تبغي. Dankeschön. Warum nicht auf Deutsch? Ja. Der Film. Ich guck mal da. Du hast eingegeben en français. Natürlich sind da nur französische Sachen. Mach en allemand. En allemand. Oui. ما سخيتش بكم حبيباتي، لكن لكل بداية نهاية. خلاص وصلنا لنهاية الفيديو، إلى أن يجمعني بكم فيديو آخر إن شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.